بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى. قال الله تعالى: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. فهو تبارك وتعالى ذو العزة، والعزة هي عزة القدر والقهر والامتناع، فهي ثلاثة أنواع. أولا عزة القدر، ويعني عزة الشرف والسيادة المطلقة والسيادة الذاتية. ثانيا عزة الغلبة والقهر، فهو غالب لكل شيء. ثالثا عزة الامتناع، أي أنه تعالى يمتنع عليه كل نقص وعيب. وبليون كيا يروتنا كيست إذا ربي كينا، إذا نقرتي سف ربي كيناتي، سفت ربي كينا كيسا تكا إذا ربي كينا مو إذا مطلقا قبا. إذا قرتني فهو ذو العزة، صاحب قرتي عزاتي، صاحب قدنا أنت ربي كينا. إذا أنتم هدو، إذا قدريت، إذا قهريت، إذا امتناعات. قدري جتون صدركان ربي كينا اللي قدر، أكسما دندتي ربي كينا اللي قدر. ربي كينا هما تكو إساتهن قهني وامر الرايو نقسي هند الرايو ربي كينا قدر جتشا. كناف إذن تني بكي سديتي قودمتي. تكفى عزة القدر، يعني ونتي فرق مكانتي عزة الشرف والسيادة المطلقة. إذا أغرتي الفنا كان موتما أغرتي دانغا هنك أمني كان ذات أغرتي ذات إسيتي تنفكاني ربين كينا قبا جتشا. إني لما فارا عزة الغلبة، أكسم ربي كينا قهري أغرتي غالبا إني تقول نسا هنجفتو هندندو، نمني تقول إسا هنجفتو جتشا. غالب لكل شيء، والنمان أمري إسا جلابه، عزة إسا جلابه تقول هنجرو هندي ساتو. إذا ربي كينا جلتي تحاجتشا. إني سدفانا مو عزة الامتنان. ربي كينا كل وني عيبيرا وني نقصيته وني قرتني عيبي قبو وني توري قبو، أسماء الرا، صفات الرا، ذات الرا. ربي كينا هملتو، ربي كينا كان الرا أموتو قلتها رجتشا. كناف ربي كينا إذن تربي كيناتي أكسم أمالي تا مؤمن توتاتي رسول توتاتي. ربنا كجري كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. ربي كينا كتبه جرا دبرسي جرا أن لأغلبن أنا هنجفتنا أنا في ورسلي رسولتوني كي يلي إن الله ربي كينا قوي جبار عزيز أموتو ججبا هنجفتا وني تقول لنا قرتي إسا هنجفن جري. سورة مجادلة آيات قرتي ديدمي تكفى الرتي وايه قرتي إذا إسا كان ربي كينا نو إفتجرا. كناف ورا قرتني ربي كينا صفة إسا ملتي نسا وصفي إذا إسا ملتي إسا كيني وانا قرتي عيبي تاتي وانا نقسي تاتي هندر ربي كينا كل ليسي. ورا قرتي فولدر ربي تتبرو ملكاهو ربي نمراها تاسسو أسمرتي سنر رابا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.